Joyeux anniversaire، عيد ميلاد سعيد. ليه ما هبلتش؟ اما Cap FM طفيت شمعتها الثانية عامين واحتفلت بعد ميلادها واحنا كنا حاضرين. ترى نشوف. عسلامة، إذاعة Cap FM. احنا قناة حنبال جينا حبينا نقول لكم joyeux anniversaire. ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير وان شاء الله ديما فرحانين. كل يوم حبك يزيد وكل يوم حبكم اكيد يزيد، انتم الوقود اللي يعطينا l'énergie في كل الصباح. تحية لكم انتم تسمعوا فينا على 91.5 FM وعلى 95.2 105.6 وعلى www.capradio.tn. معنا رئيس تحرير الاخبار معاذ الشريف، مرحبا بك. مرحبا بك. كل عام وانت حي بخير. عايشك وانت بزاد بصح المريوم. معنا كيف كيف ضيفه ديما تاخذنا على الطاير هكا ولا؟ Joyeux anniversaire Cap FM. عرفتوها اكيد، هلا ذويتي، مرحبا بك. شنو احوالك هلا؟ كل عام وانتم حيين بخير. يعيشك وانت زاد كل عام وانت حي بخير، وقناة حنبعل الف خير. 10 سنين عاد حنبعل تقعد ديما الاخت الكبرى هكا ولا؟ سامحني اليوم محترم حد وما قدرنا حد ودخلنا على غفلة، قلنا خلينا نقول لكم joyeux anniversaire. انتم عاد مالي دار انتم. حنبعل هي اللي كانت حاضره في نهار 24 مارس 2012، كنتوا الاولانيين معنا، وكل عام وانتم زاد حيين بخير، خاطر انتم عملتوا 10 سنين في le 14 فيفري اللي فات، وان شاء الله اليد في اليد نكبروا مع بعضنا. Joyeux anniversaire Cap FM، ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير، équipe كامل. ان شاء الله Cap FM تكبر عام بعد عام، هي تمثل من ال Cap Bon واحنا عندنا نقص اعلامي كبير في جهة ال Cap Bon. Équipe كيما تشوف تبارك الله كلنا وخيان، كنا اصحاب، نجري و l'actualité تجري ورانا ولا احنا نجري وراها كيف كيف فرحنا. C'est ça Cap FM justement, c'est des situations comme ça, c'est des fous rires, بكينا مع بعضنا، ضحكنا مع بعضنا، خرجنا مع بعضنا، تحصرنا مع بعضنا. Voilà, donc c'est ça l'esprit familial اللي normalement نلقاوه في كل institution، خاطر les médias c'est pas seulement un engagement معناتها envers le pays, c'est surtout un engagement envers l'équipe. الحاجة الباهية انه عيد ميلاد الثاني وجات الثانية في نسبة الاستماع، رغم أنف حسن الزرقوني والجماعة نتاعو. ونحب نقول حاجة انه البرامج الجديدة اللي في الشبكة الجديدة كانت قدمت الإضافة برشا لإشعاع الراديو، وأهمها طبعا برنامج بلاش بوك اللي نعدو أنا وأنت تخدم صانع عندي. شكر نفسه يقرئك السلام. لا انا والله يا هاله تعجبني روحي يا اخي، باش تقعد تعجبني العباد ونعبر انا يا خويا تعجبني روحي. باهي بلاش بوكي تسمع بالباهي، و Cap FM جات الثاني، donc من حقي انا باش نكون سعيد. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، يا سهيل خذ الاخبار ما عادش بكري انا راجعين. سنة حلوة يا جميل، تعرفيش هذه؟ Happy birthday to you بال anglais و joyeux anniversaire بالفرنسي وبالعربي كل عام وانت حي بخير. انا في بالي سنة حلوة يا جميل، علي انا في بالي انا يا جميل. انت جميلة، نعرفك جميلة من قبل، حتى Cap FM جميلة معناتها امورها مريقله. احنا توا نحيو في الذكرى الثانية لولاده Cap FM، كل عام وهي حيه بخير. فهمت، دخلت جديد انا لل Cap FM من ال recrutement جدد انا، فهمت، ميركاتو جديد. انا سمعت اللي اليوم Cap FM باش تعطي prime للناس الكل حتى انا. اليوم باش نفرقوا ال prime، اما مش sous forme مش sous forme d'argent، باش نفرقوا ال prime ماكله وضحكه وتفرهيد، احتفال بال anniversaire نتاعنا الثاني. الناس الكل تعبنا عليه، الناس الكل بالحق معناتها مش خاطر هذا prime gâteau قازوز وماء و jus، هذا الكل. ايش نقول لك، ايش نقول لك، ايش نقول لك، ايش ايش نقول لك، هذا لغة. خلينا في مخ الهدرة، خلينا في مخ الهدرة. انا سمعت اليوم Cap FM باش تفرق prime حتى عليا انا قالوا. باهي ننظروا في الموضوع باش تحشمونا شيء، باش نفرقوا شوية prime. Prime كاريت des enveloppes راهم des primes هذوكم للناس الكل، باش نجازيو الجماعة اللي خدموا اكثر من الاخرين، والاخرين نعطيهم juste شوية حلو شوية salé و sucré. انا حسن فخورة برشا بال équipe اللي كونت Cap FM، équipe jeune، بنات ولاد، بالحق معناتها surtout نحيوا البنات نتاعنا النوارات نتاعنا. اي certainement. شفنا برشا مصاعب وشفنا برشا متاعب، والراديو هذه معناتها توا. ناجحه. ناجحة والحمد لله، هي ناجحين نحن. ما نحبوش احنا ديما نقوموا بادوار البطوله، راهو ولكن معناتها يفوني. احنا انجازاتنا تسال عليها، انجازاتنا احنا تسال، احنا نتكلم عليها. اما توا اليوم في يوم مثل هذا اليوم، عيد ميلاد Cap FM في السنة الثانية اللي تعديت، دخلنا في الرابعه، في الثالثة الحمد لله. يعني نقفوا وقفه تامل ونشوفوا زاد كما قلت انت les 2 années اللي تعداو شنو عملنا فيهم من انجازات، ونبنيو عليه، نجموا نبنيو من بعد هالعامين هذوما. والله قلت كل شيء انت، ان شاء الله كل عام واحنا حيين بخير، ان شاء الله Cap FM ان شاء الله تزيد تشع اكثر شويه، عامين من expérience ان شاء الله قدمنا حاجة حلوه، وان شاء الله اللي يجي خير. انت يظهر ال paparazzi نتاع Cap FM. Oui، انا ال paparazzi، انا اللي نعمل في التصويره في Cap FM. اللي دمعه، ونصور الضحكة، ونصور الدمعه، ونصور الفرحة، ونصور الخبر الباهي، ونصور الخبر الخايب، نفرح معاهم. بديتو من اللي وراك. بدينا من اللي ورايا. Effectivement بدينا من اللي ورايا midi عامين التالي. كانت لحظة مؤثرة برشا علينا احنا الكل. كانت بداية حلمة وتحققت، وتوا مروا سنتين. بعد العامين هذوما نقولوا معناتها حققنا نجاحات نسبية. ال bébé مازال يحبي ولا يددش ولا يمشي، كبر أكثر من اللازم، بدا يجري شوية. نقولها بكل تواضع. يعني عندنا les échos عند les auditeurs، عندنا les échos عند العباد اللي يسمعوا الراديو يتبعوها، les sondages، الارقام، يعني قاعدين نلاحظوا اللي ال Cap FM قاعدة تطلع بشوية بشوية بخطى ثابتة اكيد، lentement. Bon عامين c'est pas peu non plus. Équipe بدات معنا jeune، تعلمت كل شيء لهنا في الاذاعة هذه، عملنا لهم les formations، وقفوا مع الاذاعة على خاطر مرت باوقات صعيبة برشا الاذاعة هذه. فخورين نوعا ما، فخورين. طرفة صارت في Cap FM و impossible تنساها. طرفة صارت في Cap FM، صارت مع حسن، مع ايمن صغير، مع شيراز بوشوشه في قليبيا. ما يقولوش مثلا معاذ، يكسروا ديما، عندهم une tendance انهم يكسروا الحاجة، يقولوا معاذ. عاد قلت خليكم في Cap Sport مع معاذ الشريف، donc du coup شادو fou rire sur antenne ربع ساعة ما نجمش يقرا الاخبار. Donc هذه حاجة من الحاجات دون الحاجات الاخرى اللي ما تحكيوش. معاذ عنده برشا ترايف، برشا برشا برشا. حسن زاده، l'équipe الكل، surtout هنا في التكنيك معناها الترايف الكل presque نشوفوهم معناها، surtout معاذ تنجم تقول top 1 في les bêtisiers اللي عنده. مرة حسن طاح من الكرسي، قال عليه الكرسي طاح sur antenne. هبطوا له الميكرو لوطا؟ لا، الميكرو طاح، هو طاح الميكرو طاح عليه. كل ميكرو طاح على الاقل ينجم يحكي، مش مشكلة. سي بلال عروة يشك في كل شيء، حتى في روحه يشك في تو يشك اللي انت قاعدة تحكي. اشاعات ياسر اشاعات. كاو نطاق الخدمة معناتها، فهمت؟ ان شاء الله كل عام وهي حياة بخير، وان شاء الله نسمعوها من بنزرت التوزر ونفطه وقبلي وبنقردين وتطاوين ان شاء الله. And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you hear me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna leave you right now. راحلت عليا وغابت وخشت في موج الخلية، رحلت عليا وغابت وخشت في جوج الخلية خلية، وكبدي على الجمر ذابت، وليام ليام طالت عليا عليا، تتفكرينيش ثابت، تتفكرينيش ثابت، وفي غيبتي البعيد. انا باش نبدا وانت كمل. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Cap FM.